السلام عليكم شباب، اليوم رجعنا لكم حلقة جديدة من لعبة رقم 4. سوينا لكم لعبة رقم 1 ولعبة رقم 2 ولعبة رقم 3. اليوم لعبة رقم 4 وهي لعبة القفيزة. أول شي تجيب ال iron، واليوم هم وياي مرتضى سوي هاي البارحة اللعبة رقم 3. جيب ال iron من هنا، تعلون ال iron تعلونه 30 30. تجيب هاي القفيزة تحط منها 8 3 4 5 6 7 8 هيجي. نكمل، خلوها 7 حتى تصير فيك 7. نوب تحسبون منها 3، خلوها 5 3 2 3 4 5 2 3 4 5 هيجي. خلوها إنه أبو هذا الفريم يمي. لك يا صاحبي لا تنسون ال like. هاي تعلونها 4 جام. هيجي تعلونها 4 1 2 3 والجو 4. عليها مرتضى كلهن 4. رجعت من اللعبة. والجو 4. هيجي كملونها كلهن. أكبر سهلة هاي اللعبة. نحاول نهار بما نكمل مرتضى. بنزلكم ألعاب سهلة وحلوة وبسيطة. هسه كملنا جان، كملناها اللعبة، سوينا درج، تجي منا صعدت الدرج جيد. حلوة اللعبة، لعبة القفيزة. طلبونا لعبة رقم 5 نسويها لكم. يلا bye bye، حطونا like ولا تنسون الاشتراك بالقناة. bye bye.